بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما جهلنا وانفعنا بما علمتنا، إنك بكل جميل كفيل وأنت حسبنا ونعم الوكيل. أهلا بكم في درس جديد من دروس قناة بروجرامز كافيه على اليوتيوب. إن شاء الله درسنا النهاردة هو من ضمن قائمة جميع ملحقات المونتاج وكل ما يخص المونتاج، وزي ما احنا شايفين في عنوان الفيديو حزمة الخلل الصوتية أو المؤثرات الخاصة بمؤثر الجليتش زي ما الناس بتعرفه. طبعا الحزمة دي هي حزمة كاملة إن شاء الله، وتقريبا ما فيش حد هيقدر إن هو يستغنى عنها، لأن أي حد بيشتغل في المونتاج بيحتاج إن هو يكون عنده أكتر من ملف صوتي للمؤثرات الصوتية عشان يقدر يعمل عملية التركيب في المؤثرات الصوتية. يعني يحط مؤثرين فوق بعض، يخلي واحد مثلا بنسبة عالية شوية والتاني يخليه منخفض أقل منه بشوية على حسب المشهد اللي هو بيعمله والتصميم اللي هو بينفذه في الفيديو. على أي حال، طبعا الحزمة الكاملة بتاعت النهاردة هتلاقي الرابط بتاعها موجود تحت الفيديو، اللي هو دايما بيكون رابط الموضوع ودايما بيكون في آخر وصف الفيديو. بعد لما بتحمل حزمة النهاردة بتفك الضغط عنها، وبعد كده بتظهر لك في الشكل اللي احنا هنشوفه دلوقتي. دي شكل الملفات زي ما احنا شايفين. الحزمة النهاردة هي مجموعة من المؤثرات الصوتية الخاصة بتأثير الجليتش، وهي عبارة عن 50 ملف. طبعا يعتبر مجموعة ضخمة بالنسبة لمؤثر واحد، فأنا بنصح الناس كلها ان هي تقتني حزمة المؤثرات الخاصة بالجليتش بتاعت النهاردة. وطبعا هي حجمها مش كبير، أقل من 10 ميجا بايت، وتقدر طبعا تستخدم المؤثرات ديت على اي برنامج من برامج المونتاج. والاسئله المتكرره اللي دايما بتجيني بتقولي نقدر نستخدمها على برنامج الفلاني او البرنامج العلاني. اي برنامج مونتاج انت بتستخدمه تقدر تستخدم عليه جميع المؤثرات الصوتيه، لانها هي عباره عن ملفات صوتيه بس. كل اللي انت هتعمله هتعمل سحب وافلات داخل البرنامج اللي انت بتستخدمه. حتى كمان التطبيقات اللي هي طالعة جديدة الخاصة بالمونتاج زي الكيم ماستر وغيرها من التطبيقات التانية، زي مثلا فيفا كات وغيرها من التطبيقات. عموما ده شكل المؤثرات زي ما احنا قلنا بعد فك الضغط عنها، وخلينا نستعرضها مع بعض في نهاية الفيديو عشان الناس تسمعها كويس وتكون عارفة هي هتحمل ايه. وبكده يكون احنا استعرضنا مع بعض وسمعنا جميع المؤثرات الصوتية الخاصة بحزمة النهاردة اللي هي حزمة الجليتش. ده كان درسنا النهاردة، ان شاء الله الناس تكون استفادت منه. ما تنساش لو اول مرة بتشوفنا على قناة بروجرامز كافيه على اليوتيوب تضغط على علامة سبسكرايب عشان يوصلك جديد الشروحات والبرامج، وكمان اضغط على علامة الشير عشان الجميع يستفيد من الفيديو. هذا والله اعلم، جزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما تنساش تعمل لايك للفيديو، وكمان تشترك معنا في القناة عشان يوصلك الجديد إن شاء الله تعالى.